داروا حسابهم. شوف رضوان، هي الشامبيونا 6 اشهر لو كان نحسبوا ديسمبر جانفي فيفري مارس افريل مي جوان جويي 8 شهور تقدر تكمل، بصح لازم تلعب بانتظام. لا ما حسبتش انت بلي المنتخب الوطني عنده. لا انا نقول لك 8 شهور دخل المنتخب الوطني في الرزنامه حتى ل 31 جويي. كاس افريقيا ايضا، كاس افريقيا دخل كلش. بصح لو كان تلعب بانتظام ما تكونوش هذيك التراف 15 جور ما كاش، شهر ما كاش شامبيون. حنايا مشكل كبير. حنا المشكل تاعنا رضوان سي لي تراف، كنا دي تراف. كاين فرق لحقوا لشهر ونص ما لعبوش، كثر كاين اللي 2 موا، كاين اللي شهرين ما لعبوش. دونك لو كان تكون منظمه تنظيم محكم نقدروا نكملوا في جويليا. يزيد حبيت يضيف شيء ربما على هذا. نختار على واش درك تهضر مع حسين. اليوم لا ليغ مدت لو كالوندريي، ما عطاتش لا بروغراماسيون، مدت لو كالوندري فقط. لا ريبونس الحسين لازم الانتظام ولازم يلعبوا 2 ماتش 3 ماتش. هذيك لا ريبونس كانت تجي في لا بروغراماسيون. كون اليوم لا ليغ كون مدت لا بروغراماسيون عندها تمكنت وتحكمت في الوضع وعندها اون فيزيبيليتي. اليوم بيسك راح يلعبوا 20 كلوب، اليوم تمد لا بروغراماسيون تعطيها من لا بريمير جورني لا دينيير جورني بلي دات تاعهم. ولكن اليوم دخلوه هو يعطي. اليوم عطاو كالوندريي هكذا ولي جورني يجوا او غري دي سيركونستانس السمانه. لكن اليوم نورمالمون الليغ اللي تتحكم تاع الصح تمد لا بروغراماسيون. لا بريمير جورني نهار الجمعه الفلانيه، ما عندوش بالك لي دات على كوب دافريك ثاني. لا كاينين. عندك لي دات فيفا، عندك لي دات تاع كوب دافريك، عندك كوب دافريك مازال، عندك بروغرام تشوف بروغرام تاع لي جوز اولمبيك، وكان عندك لا سيليكسيون تاع كاليفي. بروغرام كاين كوب دافريك تاع ليكيب ناسيونال، مي لي كومبيتيسيون تاع لاكا ماشي كامل لي دات مدوا شهر نوفمبر وديسمبر. هذوك لي تور بريمينال مي دو جانفي يبداو لي تور. رضوان هذوك اسمح لي سلم لاكاف لاكاف تعطيك لاكاف كي تمس الكالوندري تمسوا بون لي ظروف ما كيما الكورونا تعطيك ابيبري لي دات اللي فينات يلعبوا، تعطيك التواريخ داكشي الكالوندري ويقول لك الكالوندري وان شاء الله نخلصوا تعطيك 3 جور فير لا تروازيام سيمين تاع الموا دوت. مي لو كان طاح في الكالوندري شباب الوزداد ولا الفرق في وفاق سطيف مولوديه الجزائر او الفرق اللي حتشارك في شبيبه القبائل في المنافسه القاريه، واش راه صار في الكوفيد لو كان طيح في تيراج وصور مع ايكيب تلعب في جنوب افريقيا والفولدو كيفاش راح تروح للجامعه؟ مشكل كبير، تروح يومين 3 ايام ما تبقاش تلعب. الحمشه هذه عمليه حسابيه سهله. نديروا انا نلعبوا 6 ماتش بار موا، لازم لك 7 شهور باش يخلص الشامبيونا، تلعب 6 موا 6 فوا بار موا بانتظام كما قال. لازم لك 7 شهور باش تكمل ان شامبيونا دو 38 ان بو بلوس على كل حال. انت كي تدخل تواريخ الفيفا الفوت كما قال لك حسين وتدخل لي كوب افريكان هذوما اللي راحوا لافريك دو سود وقتاش تكملها؟ لازم لك مينيموم واحد 9 شهور 6 شهور رايحين سبتمبر. وهذا وانا نقول لك في الرابطه يعلمون جيدا باللي لا بروغراماسيون مي هما يسون فوت صافي لي سون اوت اون سبتمبر. الحاجه اوني دون ان سيستيم كي يقول لك ليسونسيال تمشي وقتاش تخلص ما على بالناش. الحاجه اللي دوختني انا اليوم تابعت الندوه الصحفيه وجزء منها تقريبا الغالبيه، رئيس الرابطه قال باللي الامور هي عاديه، قال لك لازم نتعاملوا مع الكوفيد وما كانش مشكل نكملوا البطوله. بما ان الامور كانت عاديه علي بن شيخ، لماذا لم نكمل البطوله مثل ما حدث عند جيراننا في تونس والمغرب وكاس الجمهوريه؟ لو كان كملنا بما ان الامور عاديه وكان كملنا شامبيونا. ولكن اليوم 38 جوله اخويا علي، 38 جوله راح تلعب 38 جوله في البطوله الفرنسيه، عندهم 20 كلوب في البطوله الاسبانيه، ولكنهم كاينين راهو في الجوله السادسه والسابعه. احنا مازال راح نبداو 28 نوفمبر ماشي 28 اكتوبر، 28 نوفمبر كما قال حسين. خلاص نوفمبر نساه بدا من ديسمبر. اسمح لي نقطعك قبل ما تعطيه العلم. تفضل. راك ذكرت بلاد، هذيك البلاد والبلدان اللي مثلها عايشين الفوتبول بروفيسيونيل تاعو، عايشين بلي دروا، عايشين بالسبونسورين. صح. اللي توبليجي دو ميتر اون بلاس اون بروغراماسيون. انت ديفيزور تعرف وقتاش الماتش هذا يتلعب، وقتاش تجوزو. دايرين كامل. هنا ما يسحقوش، هنا هذا الامر كاع ما يعنيهمش.
يديروا كيما قال سامر نبداو نديماريو ونشوفوا ومن بعد هو نديماريو ونشوفوا ومن بعد نشوف. علي من الناحيه التقنيه هل يمكن ان نطلب من اللاعب ولا من اي فريق ان يقدم مستوى في ظل هذه البرمجه تاع البريكولاج؟ يعني راح نبداو بعد ما لا بلاش باش نكمل. وراه المشكل المستوى ما كانش من دوبوي سنوات صح. وسنوات، ولا تحوس تطلب من اللاعب اليوم مع الكوفيد وما كاش كاع راح تقول لي نطلب منه مستوى. ما لو كان بدينا من قبل وكملنا ما الشامبيون. تبدلش، انا هنا اللي نعترف بهم باسكو سي دي جيني في لا ميديوكريتي اوني لي ميور. وراه المشكل نتايا دركا وين قال لك يبدا الشامبيون يخلص peut-être في جوي. انا راني داكور معاهم، ولا خلاص في سبتمبر ولا في اكتوبر. ايوا راه المشكل، وراه المشكل يا اخي هاكو تلعبوا مفيد، هاكو تشاركوا يا اخي، راهي كاين مشاركه هايليك. ولا سوبر كوب تاع العام اللي فات تلعب هذا العام تلعب هذا العام تاع العام اللي تاع فات. العام لازم يجيبوا الوزير تاع العام اللي فات هو اللي يجي متى تاع دركا. اي ولات كارنفال في تشرا. واش انا ما نجيبش شوف راني نسمع فيا زيد وسمير راني مرتاح، هما يميتريس قوانين خير مني، ولو انا القوانين هنا ما نمنش بهم كاع لان ما يطبق حتى قانون، كل شيء راهو مهلوك. ولهذا انا دوكا نهضر معك بهذه الصفه، رانا في كارنفال في شرا، ما كاش كرة القدم، ما كاش تطبيق القانون، ما كاش احترام الناس، شخصيات رياضيين اللي يتكلموا في يعني يحبوا وطنهم، ما كاين والو. كاين ناس حابه تقعد في هذه لا ميديوكريتي، ولهذا علاش تحسدوهم؟ انا ماذا بيا تقعد هذا لا ليك، ماذا بيا تقعد هذا لافاف لي ليك هذوك لسحب الزيت واش نقالنا الزيت العسل وكذا، خص غير الرنقيله هذاك الشاش ونديو تقليد النوفا بالعصا هذاك. ها ولا هكذا الفوتبول، واحد ما حب يدخل. اسكو حنا اون لو بوفوار، اون با لو بوفوار، حنا رانا نهضروا لان غادتنا بلادنا اللي غادتنا يضحكوا علينا، ولكن الفقهاء يشوفوا في هذا الشيء، واحد ما حب يدخل خلي هذا الشيء راهم بحر. وانا ما نتكلمش على هذا الشيء. سامر نختموا